انا وفاق سطيف، ناس مضيافين ان شاء الله، والاغلبيه بربي ان شاء الله تولي وفاق سطيف ان شاء الله. La coupe تقعد هنا ان شاء الله، ومرحبا بالجمهور البلعباسي. السلام عليكم. اولا مرحبا بقناه الهداف تي في هنا في حي الف مسكن. نزيد حاجة ثانيه، نرحبوا بانصار اتحاد بلعباس هنا في سطيف، نقولوا لهم باللي هذه المقابلة راهي مجرد مقابله كره قدم برك، 90 دقيقة وتخلص، والروح الرياضية ان شاء الله تكون حاضره. وفريق اتحاد بلعباس تسمى فريق اللي راهو يلعب سنة مدير عام مليح ويلعب على الطلعه، نتمناو له الطلعة ان شاء الله. وحنا فريق وفاق سطيف يعني عندنا قصه حب مع كاس الجمهورية هذه، ثمان القاب، وان شاء الله اللقب التاسع راح يزور عين الفواره بربي ان شاء الله. والسلام عليكم، بارك الله فيكم. السلام عليكم. نشكر قناة الهداف. مباراة الوفاق مع بلعباس، مباراة كأس هكا على بالك، ان شاء الله كيما نقولوا الفوز الوفاق هكا على بالك. احنا عندنا قصة كيما قال لك مع الكأس، وحنا متعودين على الكؤوس تما البطولات، تما احنا normal كيما نقولوا نخدموا معاهم normal، كأس toujours. ونقول جمهور بلعباس نقولوا مرحبا بك في 8 ماي، ونقول له soyez bienvenus هكذا، والمقابلة في روح الرياضية ان شاء الله. ان شاء الله الفوز برك في فواره، toujours الكاس toujours تقعد لنا. ميرسي. نقول الانصار الوفاق يكونوا بقوة يوم الجمعة، ما يجوناش مورا الشاشة ومن بعد يبدا يقول لك الوفاق ما لعبتش وما لعبتش. وبربي ان شاء الله نفوزوا اليوم 2-0، وما ننساوش باللي مقابله كاس فيها عامل المفاجاه، وبربي ان شاء الله نفوزوا اليوم 2-0 ان شاء الله، ويعطيكم الصحة خالتي. انا نطمن الانصار ان شاء الله يجيو بقوة نهار الجمعه، وان شاء الله الوفاق احنا متعودين على الالقاب، وان شاء الله دائما يزينا حمار وجابو ان شاء الله، وان شاء الله العودة تاع جابو هذه ان شاء الله سطيف تزها ان شاء الله، هذا ما نقول. وان شاء الله نطمن السلطات الامنية ولاية سطيف ان شاء الله يديروا لنا امن اخويا نهار الجمعة. احنا الجمعة ما يكفيناش الوقت باه نحضروا le huit mai اخويا، ان شاء الله كون زادوا قدموا لنا على الساعة 5 ولا الساعة 6 باه الجمهور يحضر يكون بقوة اخويا. عبد المؤمن جابو، عبد المؤمن جابو. السلام عليكم. الحاجة الاولى سما اللي نقولوها ماتش تاعك match coupe، match واعر، وحنا نطلبوا ان شاء الله ربي يكون الوفاق في نهاره، ونقولوا الانصار تاع اتحاد بلعباس ثاني رانا خاوه خاوه، وراكم في داركم ال deuxième، وان شاء الله الربحه 2-0 ان شاء الله، و la coupe في سطيف ان شاء الله. السلام عليكم، ان شاء الله نفوز بمقابله يوم الجمعة 3-0 ان شاء الله يا رب. جابوا عبد المؤمن. ان شاء الله الوفاق تربح، ان شاء الله نديو la coupe ونجيبوها من 5 juillet ونحطها في عين فواره كيما مالفين وديما هكذا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يعني واش نقول، عندنا جمهور سطايفي عنده روح رياضية عالية بزاف، وفريق بلعباس ما نستهونوش به، عنده قدرات، وراح تكون مقابلة يعني صعيبة، احنا ما نستهونوا بحتى فريق، وبربي ان شاء الله نفوزوا بالكاس هذه. وجمهور سطايفي راه عنده روح رياضية عالية عالية عالية، وما نحقروا حتى équipe، بربي ان شاء الله نفوزوا بالكاس. وشكرا. معروفين احنا ب la coupe هذه، بربي ان شاء الله نربح مع بلعباس، و la coupe toujours تبع فينا، احنا toujours معاها، احنا نايلين معاها contre، بربي ان شاء الله نديوها احنا finale 5 juillet. النتيجة 3-0. كاين جابوا يماركونا but، بربي ان شاء الله يفرحنا دلهم وداكونو بربي ان شاء الله. خويا ان شاء الله واش نقول لهم احنا، ان شاء الله نقوموا بهم و les supporters تاع بلعباس خاوتنا، وان شاء الله تجي مقابله مليحة، فهمتني، ان شاء الله تجي مقابله مليحة، وان شاء الله الكاس تاسعه ان شاء الله. هذه واش نقول لك، نربحوا ان شاء الله 1-2 والله 3 3-0 3-1 مليحة. المهم الوفاق toujours يربح، نتمناو يدخل جابو يماركي لنا وحده وزيايا زوج، وان شاء الله الكاس تاسعه وخلاص. إيه اهلا وسهلا بهم لهنا ان شاء الله، هنا والله بلعباس كيف كيف ال meilleur qui les gagne، وان شاء الله message ان شاء الله لا راح championnat لازم la coupe دوك، هذا واش بقى لهم تسمى coupe d'Afrique مزياد شوية بعيدة، championnat ما كانش la coupe في la course، وبقاو des équipes يعني ماهوش شاعرين، كاين غير نمسي والله نهد برك، des équipes هذه والله شوية برك. المقابلة تاع بلعباس صعيبة، وبلعباس عندهم فريق جيد باللاعبين مثل الجديات وبربي ان شاء الله واش راح نقول خويا، نطلبوا من المناصرين بركي بالقوة في المدرجات. هذه هي المقابلة اللي يحتاجونها فيها اللاعبين. نطلبوا الدعم بزاف من المناصرين. اهلا وسهلا بهم خويا، مرحبا بهم. عملوا بالعباس، رحنا ثم خويا داروا لنا bien، علاقة جيدة معهم بزاف. ونطلبوا من الروح رياضية برك، هذا ما كان. والفائز هو روح رياضية. وعوده عبد المؤمن جابوا بربي ان شاء الله، هذيك اللي نستناو فيها، نجيبوا الكاس التاسعة نزهيهم bien. بسم الله الرحمن الرحيم، السلام عليكم. المقابلة بالعباس ان شاء الله تكون في المستوى، وان شاء الله نفوزوا بها. مقابله صعبة جدا، وان شاء الله نكونوا في المستوى ونفوزوا ان شاء الله. ان شاء الله يكونوا مرحبا بهم خاوتنا بالعباس، ان شاء الله يكونوا ثاني كيف في القمه مع l'équipe تاعهم.